بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليك يا علي بن الحسين الصغير. السلام عليك أيها الطفل الرضيع. السلام عليك يا من ذبح على صدر أبيه مظلوما. السلام عليك يا من تفجر الدم من نحرك الطاهر. السلام عليك يا من لطفت أنفاسك في حجر أبيك المكلوم. السلام عليك يا من جعلك الله آية للصابرين. السلام عليك يا من بكى لك الملائكة في السماء. السلام عليك يا مذبوحا بغير جرم ولا ذنب. السلام عليك يا ابن خير الورى. السلام عليك يا ابن أمير المؤمنين. السلام عليك يا ابن فاطمة الزهراء سيدة نساء العالمين. السلام عليك يا عبد الله الرضيع المرمي الصريع المتشحطط ماء المضعض دمه إلى السماء. السلام عليك يا ولد الخيرة ورضيع الدمعة والألم. السلام عليك يا شهيد السهم المظلوم. السلام عليك يا قليل العمر كثير المصائب. السلام عليك يا آية الصبر والتسليم. السلام عليك يا المصعد دمه إلى السماء. السلام عليك يا ابن الحسين الشهيد. السلام عليك يا طفلا دفن في العربة. السلام على الرضيع الصغير. السلام عليك يا من سقاه العدب سهما مسموما بدل الماء. لعن الله راميك حرملة ابن كاهل الأسرج. ولعن الله الظالمين لكم أهل البيت. وجعلني الله معكم في منازل المكرمين. ورزقني في الدنيا زيارتكم وفي الآخرة شفاعتكم. السلام عليك وعلى أبيك الذي سقاك بدم قلبه وعلى جدك رسول الله صلى الله عليه وآله وعلى أمك فاطمة الزهراء ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليك يا علي بن الحسين الصغير. السلام عليك أيها الطفل الرضيع. السلام عليك يا من ذبح على صدر أبيه مظلوما. السلام عليك يا من تفجر الدم من نحرك الطاهر. السلام عليك يا من لطفت أنفاسك
في حجر أبيك المكلوم. السلام عليك يا من جعلك الله آية للصابرين. السلام عليك يا من بكى لك الملائكة في السماء. السلام عليك يا مذبوحا بغير جرم ولا ذنب. السلام عليك يا ابن خير الورى. السلام عليك يا ابن أمير المؤمنين. السلام عليك يا ابن فاطمة الزهراء سيدة نساء العالمين. السلام عليك يا عبد الله الرضيع المرمي الصريع المتشحطط ماء المضعض دمه إلى السماء. السلام عليك يا ولد الخيرة ورضيع الدمعة والألم. السلام عليك يا شهيد السهم المظلوم. السلام عليك يا قليل العمر كثير المصائب. السلام عليك يا آية الصبر والتسليم. السلام عليك يا المصعد دمه إلى السماء. السلام عليك يا ابن الحسين الشهيد. السلام عليك يا طفلا دفن في العربة. السلام على الرضيع الصغير. السلام عليك يا من سقاه العذب سهما مسموما بدل الماء. لعن الله راميك حرملة ابن كاهل الأسرج. ولعن الله الظالمين لكم أهل البيت. وجعلني الله معكم في منازل المكرمين. ورزقني في الدنيا زيارتكم وفي الآخرة شفاعتكم. السلام عليك وعلى أبيك الذي سقاك بدم قلبه وعلى جدك رسول الله صلى الله عليه وآله وعلى أمك فاطمة الزهراء ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليك يا علي بن الحسين الصغير. السلام عليك أيها الطفل الرضيع. السلام عليك يا من ذبح على صدر أبيه مظلوما. السلام عليك يا من تفجر الدم من نحرك الطاهر. السلام عليك يا من لطفت أنفاسك في حجر أبيك المكلوم. السلام عليك يا من جعلك الله آية للصابرين. السلام عليك يا من بكى لك الملائكة في السماء. السلام عليك يا مذبوحا بغير جرم ولا ذنب. السلام عليك يا ابن خير الورى. السلام عليك يا ابن أمير المؤمنين. السلام عليك يا ابن
فاطمة الزهراء سيدة نساء العالمين. السلام عليك يا عبد الله الرضيع المرمي الصريع المتشقق ماء المضعض دمه إلى السماء. السلام عليك يا ولد الخيرة ورضيع الدمعة والألم. السلام عليك يا شهيد السهم المظلوم. السلام عليك يا قليل العمر كثير المصائب. السلام عليك يا آية الصبر والتسليم. السلام عليك يا المصعد دمه إلى السماء. السلام عليك يا ابن الحسين الشهيد. السلام عليك يا طفلا دفن في العربة. السلام على الرضيع الصغير. السلام عليك يا من سقاه العدب سهما مسموما بدل الماء. لعن الله راميك حرملة ابن كاهل الأسدج. ولعن الله الظالمين لكم أهل البيت. وجعلني الله معكم في منازل المكرمين. ورزقني في الدنيا زيارتكم وفي الآخرة شفاعتكم. السلام عليك وعلى أبيك الذي سقاك بدم قلبه وعلى جدك رسول الله صلى الله عليه وآله وعلى أمك فاطمة الزهراء ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليك يا علي بن الحسين الصغير. السلام عليك أيها الطفل الرضيع. السلام عليك يا من ذبح على صدر أبيه مظلوما. السلام عليك يا من تفجر الدم من نحرك الطاهر. السلام عليك يا من لطفت أنفاسك في حجر أبيك المكلوم. السلام عليك يا من جعلك الله آية للصابرين. السلام عليك يا من بكى لك الملائكة في السماء. السلام عليك يا مذبوحا بغير جرم ولا ذنب. السلام عليك يا ابن خير الورى. السلام عليك يا ابن أمير المؤمنين. السلام عليك يا ابن فاطمة الزهراء سيدة نساء العالمين. السلام عليك يا عبد الله الرضيع المرمي الصريع المتشقق ماء المضعض دمه إلى السماء. السلام عليك يا ولد الخيرة ورضيع الدمعة والألم.
السلام عليك يا شهيد السهم المظلوم. السلام عليك يا قليل العمر كثير المصائب. السلام عليك يا آية الصبر والتسليم. السلام عليك يا المصعد دمه إلى السماء. السلام عليك يا ابن الحسين الشهيد. السلام عليك يا طفلا دفن في العربة. السلام على الرضيع الصغير. السلام عليك يا من سقاه العذب سهما مسموما بدل الماء. لعن الله راميك حرملة ابن كاهل الأسرج. ولعن الله الظالمين لكم أهل البيت. وجعلني الله معكم في منازل المكرمين. ورزقني في الدنيا زيارتكم وفي الآخرة شفاعتكم. السلام عليك وعلى أبيك الذي سقاك بدم قلبه وعلى جدك رسول الله صلى الله عليه وآله وعلى أمك فاطمة الزهراء ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليك يا علي بن الحسين الصغير. السلام عليك أيها الطفل الرضيع. السلام عليك يا من ذبح على صدر أبيه مظلوما. السلام عليك يا من تفجر الدم من نحرك الطاهر. السلام عليك يا من لطفت أنفاسك في حجر أبيك المكلوم. السلام عليك يا من جعلك الله آية للصابرين. السلام عليك يا من بكى لك الملائكة في السماء. السلام عليك يا مذبوحا بغير جرم ولا ذنب. السلام عليك يا ابن خير الورى. السلام عليك يا ابن أمير المؤمنين. السلام عليك يا ابن فاطمة الزهراء سيدة نساء العالمين. السلام عليك يا عبد الله الرضيع المرمي الصريع المتشحطط ماء المضعض دمه إلى السماء. السلام عليك يا ولد الخيرة ورضيع الدمعة والألم. السلام عليك يا شهيد السهم المظلوم. السلام عليك يا قليل العمر كثير المصائب. السلام عليك يا آية الصبر والتسليم. السلام عليك يا المصعد دمه إلى السماء. السلام عليك يا ابن الحسين الشهيد. السلام عليك يا طفلا دفن في العربة.
السلام على الرضيع الصغير. السلام عليك يا من سقاه العذب سهما مسموما بدل الماء. لعن الله راميك حرملة ابن كاهل الأسرج. ولعن الله الظالمين لكم أهل البيت. وجعلني الله معكم في منازل المكرمين. ورزقني في الدنيا زيارتكم وفي الآخرة شفاعتكم. السلام عليك وعلى أبيك الذي سقاك بدم قلبه وعلى جدك رسول الله صلى الله عليه وآله وعلى أمك فاطمة الزهراء ورحمة الله وبركاته